السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة فطوركم وإن شاء الله تصوموا بالصحة والعافية يا رب. إن شاء الله اليوم على بركة الله جيتكم بوصفة أجنحة الدجاج المحمرة لكن خارج الفرن. وصفة سهلة واقتصادية مع الغلاء اللي رانا فيه. إن شاء الله تعجبكم الوصفة وتشاركوا في القناة وتدعموني باللايك. نبداو على الصلاة على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. هنا أنا عندي أي نوع تاع بلاطو اللي عندك تاع الفور، يعني أنا حطيته على طابونة ونقصت الماء. راح ندير هنا ملعقة تاع سمن وجوايه ثلث مغارف تاع زيت. هنا نخلي الزيت تاعي والسمن تاعي كامل يسخنوا جيدا، ونبدا نحط في الأجنحة تاعي بعد ما شوطتها وغسلتها بالملح والفارينة حتى تنحت منها الزنخة كليا وشليتهم بشوي خل وحطيتهم. هنا راح نحط الأجنحة تاعي هنا حتى ياخذون اللون الذهبي اللي حبيته. راح نحمرهم قبل ما يكملوا طيابهم. هنا بهذه الطريقة راح يجيوك طايبين زبدة، وتزيدي تنقصي على عمرك شويه. شتي في رمضان هذا كامل يعني نبغيو نديرو حاجه حلوه ولا كيف نكون الفور تاعنا مشغول باش طيبي مالح وحلو في نفس الوقت، مهما يكون شويه يعطينا ذوق كل واحد يدي ذوق من الاخر ما تصلحش. يعني نحاولوا نختصروا الوقت انه رانا نطيبوا في الفور حاجه حلوه، والحاجه اللي مالحه نقدروا نطيبوها لبرا عادي. هنا راح نحكم هذاك الجنحين تاعي عفوا. تقدروا تقسموهم على زوج، تقدروا تخليهم كما راهم في هذا الغلاء اللي رانا فيه. اي حاجه عندنا سهله وشويه دير كونتيتي راح نستغلوها بصراحه، يعني مع الغلاء اللي رانا كامل فيه. يعني ربي يلطف بينا وبالمؤمنين. راح نكمل نحمر كامل هذوك الجنحين تاعي حتى ياخذون اللون الذهبي، ونحيهم. اول ما ياخذون اللون هذاك الجميل كما نقول المحمر راح نجبدهم ونحطهم في صحن واحد اخر. هنا راح نكمل كامل هذوك الجنحين تاعي. هذه الوحيده اللي بقات راح نكمل نحمرها ونحيها. هنا شوفوا النار تاعي ناقصه كليا على الطاوه. هنا انا استخدمت بلاطو، ما راح تقولوا يتحرق، راح تغسلوا ويتنحى منه عادي. هنا راح نستخدموا بصله كامله شوي كبيره. على بالي البصل غالي راح تقولوا عليه غالي، بس هذا من الشيء الضروري اللي مستحيل نستغنيو عليه ورانا لازم نشريوه. نحط البصلة تاعي هنا بعد ما تبدا تذبل شويه نزيد لها ربع ملعقه تاع ملح. هنا الملح يساعد البصل انه يذبل بسرعه. نحرك جدا نخلط هذاك البصله تاعي مع الملح، ونزيد ملعقه تاع طماطم معلبه يعني طماطم تعباطه كما نقولوا. نزيد نشوحها مع البصله هذه حتى تطلق لي هذيك الصلصه تاعها كما نقولوا، حتى تقريبا يطلق هذيك الصوص كامل. هنا بعد ما نكمل هذا الشيء نبدا نزيد التوابل تاعي. هنا ها هي كي اول ما تحمرت لي هذيك شويه البصله راح نزيد زازت حبه قارص وراس ثوم كبير. كما نقولوا حبه كون كبيره تاع ثوم راح نسكرفجها ونزيد الزاست ونبدا نزيد في التوابل. هنا راح ندير كمون، فلفل احمر، وفلفل اسود، وكزبر. ونخلط هذه المكونات ونزيد شويه تاع راس الحانوت. هنا تقريبا كامل ربع ملعقه، ما تلحقش الربع يعني الملعقه متوسطه هذيك. وهنا السر اللي يعطينا الذوق هذاك الرائع هي ملعقه تاع عسل. راح نزيد هذيك الملعقه تاع العسل، ما راحش يجيكم حلو لانه الطماطم المعلبه والملح راح يوسعوا لنا ويعدلوا لنا الطعم. راح نزيدهم هنا بعد ما نخلط نزيد تقريبا كاس ممتلئ تاع الماء. نخلط هذوك المكونات جيدا ونرد الاجنحه تاع الدجاج تاعي. نعاود نردهم كامل لنفس الصينيه كما نقولوا. ها هي كيكم تشوفوا يعني انا صورت جيدا اني اي محطوطه على طابونه يعني مش محطوطه في الفرن. راح نكمل نحط هذوك الاجنحه تاع الدجاج تاعي كامل هنا. بعد ما نستفهم في هذه الصوص راح نغطي عليهم ونزيد نقص النار شويه اذا كانت قويه، اذا كانت ناقصه كيما تاعي خليهم كيما راهم. راح نكمل قلت لك نستف كامل هذوك الاجنحه. هنا هذا الطبق يعني كما نقولوا تشري كيلو تاع الجنحين تقدري ديري عشاء العائله كامله، ماشي كما الكويس زوج كويسات يديروا كيلو ما يكفيوش اذا كانت عائله ربي يبارك. وتزيد نبدلو شويه يعني الروتين تاعنا تاع الجنحين ولا طراف كبار. والصراحه هذو اللي يجيو بنان. هنا ما راح نحطهم كامل ونغطي عليهم. اللي عندها الومنيوم تغطي بالالومنيوم ولا تغطي بالبلاطو كيما انا درت هكا عادي. بعد جويه 20 دقيقه نحل عليهم ها هما كي. راح نزيد نشوف اللي طابوا ونزيد نقلبهم. يعني من الاحسن تعاودي تقلبيهم بهذه الطريقه. شوفوا كيف اخذوا لي هذاك اللون الجميل من تحت. نعاود هنا نقص عليهم نغطي عليهم ونخليهم واحد ربع ساعه. شوفوا كيف تكرملوا وطابوا. ذوقهم رائع جدا. انا هنا قدمتهم مع رز بس بدويدة
والخضر. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة، وتشاركوا في القناة وتدعموني باللايك، واذا عجبكم الفيديو تزيدوا تبارطاجوه مع اصدقائكم. في امان الله وحفظه، وصحة سحوركم وصحة رمضانكم.